الو، نعم. أستاذ. نعم. أستاذ، ممكن أن نبدأ المحاضرة؟ نعم. من فضلك. دقيقة فقط، دقيقة فقط ونبدأ المحاضرة، دقيقة فقط. أستاذ، أستاذ، من فضلك. الو، نعم نعم، معليش معليش، ايه. من فضلك دكتور. 50 مليون، ايه معليش، دقيقة فقط، دقيقة. الو. من فضلك دكتور. ايه. الجمهور دقيقة ينتظر من فقط، فضلك دكتور. الو الو، خلاص ينتظر الجمهور، هنيجي، خلاص خلاص. تفضل اخي، تفضل. يعني أستاذ، ممكن أن تظهر لنا أو للجمهور الكريم سر الوصول إلى النجاح في الانتخابات التشريعية الماضية وهذه الدورة أيضا إعادة الترشح، يعني هناك أمور خفية يريد الجمهور معرفتها، من فضلك أستاذ. نعم، شكرا على الكلام الرائع جدا. يعني كان معك صالح بعو، اكرم بعو، واني يعني نجحت في الانتخابات الماضية وحبيت نترشح باش نزيد ندي 40 مليون على ظهرك، يعني باش نخدموا البلاد، نخدموا البلاد، إيه، نخدموا البلاد ونطوروها، لازم نخدموا البلاد ونطوروها. يعني وحبيتوا كيفاش تدوا الانتخابات، حبيتوا تولوا كيما حنا وتدوا الانتخابات وتديروا صوارد وتخدموا البلاد، تخدموا البلاد. اول حاجة لازم تكون صادق، كون صادق مع الناس. نعم. كون صادق مع الشعب تاعك، فهمت ولا ما فهمتش؟ لازم الصدق والمصداقية، هذه أفهمها، الصدق والمصداقية. أيها الشعب، أيها الشعب، إذا حبيتوا تتسقم البلاد فوطيوا عليا. أنا ما جيتش لهنا باش نسرق لك صواردك، أنا ما جيتش لهنا باش ندي 40 مليون، فهمت ولا؟ تحاول تخدمها، تحاول تخدمها، فوطي عليا ترى تشوف، وأنت تحاول تاكل بنانة، نقلبوا غير بالفين برك، روح، وأنت تحاول تتزوج. صح، انتم في العهده اللي فات ما درتو لنا والو. وين ما درنا لكم والو؟ وعدتونا بال شكون قال؟ شكون دار قيو؟ شكون دار قيو؟ انا ما درنا لكم والو. بطاقة biométrique شكون اللي دارها لكم؟ بطاقة biométrique. فوطي عليا ترى تشوف، فوطيو عليا، اسمع، فوطي عليا ما تخافش، فوطيو فوطيو، خدمة كاينه. عندي 20 سنة وانا نخدم في هذه البلاد. علاش دكتور، شحال في عمرك؟ 18. المهم فوطيو عليا برك وانتخبوني وكلش عليا عليا. من فضلك دكتور، من المشاريع التي تريدون انتم يعني تطبيقها على الارض في وطننا الكريم الجزائر، يعني في بعد نجاحكم في الدورة. اسمح لي، ايش قلت؟ يعني لبوا المطالب تاعهم كي يقولوا لنا. لا، من المطالب والمشاريع، المشاريع التي تريدون تطبيقها يعني في الدورة أو مع تلبية مطالب الشباب الجزائري الضائع، وسامحني بكلمة الضائع لكنها ضائع. واش راك تهدر؟ حنا ما نلبوش المطالب تاعهم، ندو صوارد برك. لبوا المطالب تاع الشعب، يجب تلبية مطالب الشعب لأن الشعب منا والشعب منكم. أكمل أكمل أكمل. يعني جوابك غير واضح نسبيا للجمهور، الجمهور يريد يعرف حقيقة المشاريع اللي تريدون القيام بها يعني في المستقبل. ما هم المشاريع أيضا المشاريع التي التي سامحني أستاذ، التي هي في طور الإنجاز والتي تريدون يعني تطبيقها في هذه السنة إذا ممكن تنجح أنت يا دكتور. شوف، نقول لك من الاخر، من الاخر، نعطيها لك من الاخر، باش تنجح لازم لك تخرج للشعب وتعرف لو واش راه يحوس. كيما انا نخرج للشعب ونسقسيه ونقول له واش راه يحوس. حوس نخدم ونزوج، حوس نخدم ونزوج، حوس نخدم ونزوج، حوس نخدم ونزوج. Hello from the other side. I must have called a thousand times. فوطي عليا برك، والله فوطي عليا، والله غلبان نقلبو بالفوق، اقسم بالله فوطي عليا. ايوه، اللي بعده. حوس على دار. دار. لا انت خير من الكلب والله، يعيش برا كيما راه يعيش الكلب. والله يا سيدي دار. خلاص دوكا ما نفوطيش انا، نروح على روحي. لا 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 سيدي، يا بوطي يا بوطي، يعني نديرو قصرة قصرة، مش غير دارة، قصر. قصر، قصر. ربي يحفظك، ربي يحفظك. قصر بوطي ليا برك. مهني، مهني. بوطي برك عليا، بوطي برك عليا، بوطي برك. والان دكتورنا واستاذنا المترشح اكرم بلو. باعو. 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 عذرا دكتوري، عذرا اكرم باعو. احكي لنا يعني من فضلك على المتدينين، يعني اللي الاسلاميين بالاحرى، مش المتدينين، الاسلاميين اللي يترشحوا معكم، يعني مع شوف. الدوره. نعطيك حل باش تكون انسان ناجح، لازم تكون متدين وناس ملاح هكذا باش ما يفوقولكش الناس بلي راك تسرق. علاش تسرق انت يا دكتور؟ لا لا، سرقت. ما سرقتش يا سيدي، ما سرقتش. قال لك الناس مش سرقت. السلام عليكم، انا مسلم، تخبوني ولا تدخلوا النار من الله. انا نقول لكم حاجه والله، انتخبوني ونقلب لكم الشراب حلال. الله اكبر. نقصر باك، نقصر، نقصر باك، نقصر. Il faut pas تخرب في الدين. يعني دكتورنا، الجمهور الشاب ايضا يريد معرفه يعني الدكتوراه والدراسات الكبيره اللي قمت بها هنا وفي في الخارج، يعني في فرنسا، في بريطانيا، في امريكا، في ايضا يقولوا لي في الكواليس الان في دبي يعني. دبي. دبي، سمعتها تاع دبي، تاع ميستيريو، تاع baby دبي دبي baby دبي. حدثنا الدراسات يعني والدكتوراه اللي درتها في اكثر من ثلاث مجالات. ايه، الدكتوراه كانت عندي، انا عندي دكتورات، عندي بزاف، عندي الدكتوراه، عندي المورولا، عندي ال retorat، عندي بزاف يعني شهادات. يعني المره اللي فاتت برك ديت شهاده تاع الخضار، كنبيع الخضره، عندي شهاده حفاف، عندي بزاف دكتوراه تاع علم الغبار، قريت في الجوامع بزاف في الجامعه. الاستنجاق هو صاحبك من هي ويعرفني يا. يعني علم الاستنجاق. علم الاستنجاق تاع الغبار. شفالي انت علم غبار كلش. ايوا عندي شواهد، شهادات، يعني ال CV تاعي مش معمر هكذاك برك كذب برك. شفالي كي كنت نقري فيكم في ال اها ما شفاش. تشفالي. اها مشيت. هو يكذب صاحبك هذا، هذا يصلح مسؤول فاسد، تصلح مسؤول، كيفاش يقولوا، انسان مليح. ناجح. انسان ناجح. اكمل اكمل. يعني دكتورنا الكريم، وشنو هي الطرق تاعك اللي تتخذها يعني باش تربح الاصوات بالدرجه الكبيره؟ لانه المره اللي فاتت انت 80%، سبحان الله، يعني ناجح بقوه كبيره. وشنو هي الطرق هذه؟ وضحها لنا برك يعني. عندي طريقه واحده واللي هي طريقه، هذه هي الطريقه. تروح بوطي، دوكا تروح بوطي، راك فاهم ولا غادي؟ دوكا تروح بوطي، دوكا تروح بوطي. وبعدها مع الاخر يجي حق التعب تاعنا وكون نشوفوا مسؤول جميل، وش قلنا، مسؤول ناجح، نشوفوا مسؤول ناجح، يعني نحبوا المسؤولين الناجحين واللي يحبوا يخدموا البلد، نبعثوا رحلة إلى ما لا نهاية. ومع الآخر احنا كي ندوا أصوات الشعب بكل نزاهية مصداقية، يجي حق التعب تاعنا ونفرحوا، وبعدها ندوا صوارد كحلة ونقلعوا. قلت لكم بعدها نولوا نخدموا البلاد يعني. Mon patron, qu'est-ce qu'on va faire? Sale camp, tu sais qu'on est dans une période de colonialisme politique depuis 1962. On n'a pas échoué. On n'a pas échoué. On a des idées de construire l'Algérie. Et l'Algérie, c'est pour nous. Ah oui. L'Algérie, c'est la deuxième France. Oui. C'est une- عندك الحق، oui, monsieur. Laisse-moi parler. C'est une tranche de notre beau pays. Oui, monsieur, عندك الحق، oui, monsieur. Il faut la détruire pour la construire. Faites attention, sale camp. Oui, monsieur. Il faut bien, sale camp, leur montrer notre innocent visage sur les réseaux sociaux pour les bien détruire. Pour les bien détruire, ces idiots, ces ignorants. Faites attention. تمام مانيش فاهم بصح oui monsieur، عندك اللازر. نروحوا لروسيا. حاب تروح لروسيا؟ صح، كان حاش يروح لروسيا عادي، صوت عليا برك وبعدين بعدين نديك لروسيا. صوت. يعني شكرا انت حضرت معنا دكتورنا ما تنساوش الحصة تاعنا تنتخبوني. هذه. تنتخبوني انتخبوني، هاك انتخب. تحب تروح لروسيا؟ هاك انتخبني. تا وين حاب تروح؟ تحب تكمل ولا عاد تكمل؟ غير انتخبني يا هاك. شكرا اخي. والله ديرها تاع شيء. ما شفتش، اسمع، والله مثال حي بسيط، اصبر. هاي ديرها سيف، ديرها سيف. ما ندير عبس دير. كيف نخدم الزوج هيا. Nope. Nope. يبدا الحوش على دار برك. هيا روح. Nope. ايمن هيا راهي تتفنصل. خلينا غدوه. هاك 200 مليون وفوت عليك. Nope. هاك شيك تاع مليون وفوت عليا، numéro 28، فهمت؟ فوت. OK. وين فوطي وين؟ Nope. ضربته. تلقى الكواليس.